ندخلوا la famille الحميمات ديالنا ياكلوا، وجا الضفدع الزويونه. هادو راهم خوت من نفس العش. مؤخرا فاش كنبغي نطوي الطويرات ديالي البيت ديالهم كنهز منهم شي حبات كنديرهم في هذا القفص هذا، حيت ملي كنكون كنطوي القضية هنايا الحمام كيبقى يفتفت بالجناح ديالو وداك الزبل ديالو حاشاكم كامل كيبقى يتشتت، وكنبقى انا في تماره كل مرة نجمعهم من بلاصة. هي هذيك ولات كنخرج الحميمات ديالي اللي كيطيروا مزيان هنايا حتى كنجمع هاد الزبل حاشاكم كامل دقه واحدة عاد كندخلهم لداخل. غير هو هاد المرة طرات واحد الجريمة قدام عينيا، وكل ما شفتش اللي دايرك غادي نسميها في واحد اخر. مخرج الطويرات ديالي على برا هما والكليبات، ودخلت انايا كنطوي الحميمات لداخل على خاطري. جمعنا لهم القضية ديالهم كيف ما كتشوفوا. جاني العطاش خارج نجيب لي نشرب، حتى وحده من هاد المسخوطات هادو نقزات ليا على الحميمات وهي تحيد هاد القزيبه هادي لهاد الولد ديال رولو اللي هنايا. ها هو مسكين حيدوا له الديل ديالو. حنا داركم la famille شكون هي المجرمة في الثلاثة هادو. ها هو la famille الديل ديالو. غادي نعطيكم la famille ثلاثة ديال الثواني تقولوا لي في نظركم شكون هي مولات الفعلة، واش لونا ولا ليزا ولا ميلكا. يلا ثلاثة ديال الثواني عندكم la famille تقولوا لي في نظركم اين هي مولات الكارثة. هنينا شفت شوية من البساله بصراحة، كل ما شفتش اللي دارت الفعلة بعينيا كنت غادي نقول باللي ميلكا على القباحه اللي فيها هي مولات الفعلة، ولكن ها هي مولات الفعلة عارفه راسها شنو دايرة وجالسه كتغيبن عليا زعما راه ما دايرة والو. علاش حيدتي له زنطيط ديالو؟ علاش حيدتي له القزابه ديالو؟ علاش؟ كون غادي تخيل بالله هاد القصيوره هادي غادي تقدر تنقص حتى لتما وتحيد للسيد الزنطيط ديالو. الوليد راه ما طرا ليه والو من غير القزابه ديالو راه تحيدات، دابا تنوض ليه ان شاء الله مع الوقت. لونها هي تقلقات حيت دارت فيها ما جابهاش الحال. شنو دابا انت نخليك ديري داكشي اللي بغيتي ياك؟ ها الكارثة اللي بانت لك ديريها ديرها، وجا الضفدع الزويونه. يلا يلا نمشي يلا. نبغي نحك الليزه بحال هكا شو غتبدا تعض فيا زعما ما تحكش ليها. دابا غادي ندخل هاد الوليدات هادو. انا la famille اللهم بارك، هادو راهم خوت من نفس العش. هذا هو اللي حيدوا ليه القزيبه ديالو، بدا كيخرج فيها واحد الريشات بيضين. ان شاء الله راه هذا راه كامل واقيلا غادي يخرج من البيض. الوليدات اللي وريتكم دابا هادو هما خوتهم الكبار من تفريخه اللي قبل منهم. هذا هو la famille حتى هما راهم خوت من نفس العش. هذا la famille هي النتوه كنا خديناها اخر مرة لذاك الذكير، وهذا la famille هو الوليد اللي مونت ديال العنبر وبا voyageur. دخلوا la famille الحميمات ديالنا ياكلوا، ونعطيو ان شاء الله حتى لهادو اللي هنا على برا ياكلوا. هاد البيض ديال ال couple درولو راه مازال ما تفقسوش la famille، تنقلبوهم ان شاء الله واش راهم عامرين ولا لا. نعطيو la famille دابا هادو اللي هنا ياكلوا. بالنسبة لهاد ال couple la famille اللهم بارك اللي قلت لكم راهم صلاحين، راهم حطوا البيضات ديالهم. باش كنعمر لهم الوكالات كاملين حيت صراحة كيبقاو يشتوا ديك الماكلة ديالهم كاملة لداخل، اللهم كنعطيهم غير بالقياس ياكلوها بدقة وحده. الذكر ديال هاد النتوه la famille راني طالقو هنايا، ها هو la famille طالقو يبلبل شوية هنايا، كاين زويون تبارك الله. couple العنبر la famille راه مازال مفقسوش، راه مازال عندهم البيض ديالهم تماك. ها هي la famille الحمام اللي على برا راني خليته طاير قبيلة، وقيت النيت اللي جيت نطويت الحمام هنايا. انا la famille اللهم بارك الحميمات دلاو الماكلة ديالهم. واحد الشنابات هو راه بدا كيرفق تبارك الله، اول كيرجع باش يحضن على البيض ديالو. اللهم بارك. ميزار هنا حتى هنايا لونا حتى هي راه ناعسه، غير المشاغبه هي اللي مازال فايقه هنايا. اللهم بارك. ان شاء الله مبقى لنا والو نوصل 100,000 اخ واخت هنايا في ال page، وان شاء الله كاينه واحد المفاجاة كتساينكم. تهلاو ليا في راسكم ونتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله.